لازم نرمي المنتجات بعد تاريخ الفتح اللي بيكتبوه، لان حرام ساعات بنجيب منتجات مش بتلحق ان هي تخلص، وللاسف بيكون تاريخ الفتح بتاعها حصل. جبت لكم منتج من على الرف ورا، انتوا شايفين يا جماعه السيرم فاصل ازاي؟ ده انا استخدمته مرتين ثلاثه وبعد كده سبته وسافرت، رجعت هو تاريخ الفتح بتاعه كان سنه، خلصت السنه. بصوا المنتج، مش عارفه باين معاكم ولا لا، هتلاقوا ان السيرم جوه بقى فاصل وبقى معكر. ده اللي بيحصل يا جماعه لما تاريخ الفتح ينتهي. المواد الحافظه اللي كانت موجوده جوه فاعليتها للاسف بتقل، وارد ان هو يحصل له بكتيريا انفكشن جوه او عدوى بكتيريه، فيبدا ان يبقى في بكتيريا بتتغذى جوه وفي فطريات عايشه جوه. فاكيد اكيد احنا كده بنعرض بشرتنا للخطر. وطبيعي ان المنتج اصلا استخدامه يخلص مثلا قبل سنه. حكم شغلي للاسف بيبقى في عندي منتجات كتير انا بفتحها وبجرب غيرها وبوقفها، فعشان كده ممكن ارمي منتجات وهي لسه ما خلصتهاش. طيب انتوا ليه بيبقى عندكم منتجات كتير؟ انت محتاجه ايه اصلا في روتينك؟ انت محتاجه غسول، مرطب، واقي شمس، سيرم او اتنين بالكتير جدا لو بنعالج مشاكل معينه في البشره. اكتر من كده ليه؟ ملوش اي لازمه. خلصي اللي عندك وبعد كده جيبي منتجات جديده، الا واذا كان منتج سيء شنيع بقى، خلاص وقفيه وهتجيبي منتج فوقيه. لكن ما تجيبيش منتجات فوق منتجات، هي بتعمل نفس الاستخدام.